كلنا سمعنا مؤخرا عن حادثة مقتل طفل شبرا الخيمة وعلاقة الحادث ده بموضوع كده اسمه الدارك ويب أو الإنترنت المظلم. تعالوا نعرف يعني إيه دارك ويب. طيب لازم نفهم في الأول كده إن الإنترنت اللي إحنا بنتعامل عليه أو بنتعامل بيه في حياتنا اليومية وكل يوم هو شكل لا يتعدى 4% من بحر الإنترنت الرئيسي اللي إحنا ما نعرفوش كله. بمعنى إن الإنترنت متقسم لثلاث أجزاء رئيسية. أول حاجة الإنترنت السطحي اللي كلنا بنستخدمه كل يوم، اي موقع تدخله بقى من الموبايل من التابلت حتى من التلفزيون السمارت. ننزل تحت شوية بعد السيرفس او السطح عندنا العمق او الديب ويب او الانترنت العميق، وهو بيشكل 90% من بحر الانترنت كله. وفيه طبعا كل بيانات المستخدمين او اليوزرز، سواء بقى على الفيسبوك على اي موقع تاني انت مشترك عليه وليك عليه يوزر نيم وباسورد. كل الباسوردات او كل الحاجات دي معمول لها تشفير ومتحافظ عليها في اماكن تخزين معينه على السيرفرات جوه الديب ويب، وده طبعا عشان نحافظ عليها من عدم الظهور على محركات البحث المعروفة. تعال بقى لموضوع الدارك ويب او الانترنت المظلم، موضوع حلقتنا النهاردة. الانترنت المظلم بيشكل حوالي 6% فقط من جملة الانترنت بشكل عام، وهو فعلا اسم على مسمى، انترنت مظلم، لانه فعلا مظلم، مليان بكل شيء غير شرعي غير سوي غير أخلاقي. كل أفعال النفس البشرية الشريرة اللي ممكن تتخيلها ولا تتخيلها موجودة هناك. طيب ظهر الدارك ويب ازاي للناس؟ تعال أقول لك. موضوع الدارك ويب ظهر للمرة الأولى في التسعينيات على يد باحثين أمريكيين عسكريين. كان الهدف المعلن إنه هو يحافظ على بيانات الحكومة الأمريكية ويحافظ على الأمن القومي الأمريكي، وطبعا لو في أي مراسلات سرية جدا ممكن نستخدم الدارك ويب. الدول والوزارات والشخصيات العامة السياسية والفنانين أو كبار الفنانين كل ده كان بيستخدم الدارك ويب من أجل الحفاظ على سرية بياناته الخاصة جدا. لكن كعادة كل حاجة تم إساءة استخدام الدارك ويب، ومش بس إساءة استخدامها، ده تم استخدامها بشكل غير مشروع. طب إيه اللي بيحصل على الدارك ويب؟ الأول قبل ما أكمل كلامي لازم أقول لك إن الحلقة دي غرضها الأساسي هو التوعية والتحذير من أي محاولات للدخول إلى الشبكة المظلمة أو الإنترنت المظلم. يعني اوعى فضولك ياخدك وحب التجربة، الموضوع خطير جدا. بيتم استخدام متصفحات متخصصة للدخول أو الولوج إلى شبكة الإنترنت المظلم أو الدارك ويب، ومن أشهر هذه المتصفحات متصفح اسمه تور أو TOR. والمتصفح ده عنده قدرة قوية جدا على إخفاء كل بياناتك. وبتعمل إيه دلوقتي؟ بمعنى أصح إن مزود الخدمة ليك أو ISP يقدر يعرف أنت على موقع إيه، لكن بتعمل إيه جواه ما يقدرش يعرف. طبعا أنت بتقول أهم حتة فكرة، لا ما تسرحش بخيالك، لأن الخطر اللي هتحط فيه نفسك لما تخش على الدارك ويب أكبر بكتير مما تتصور. لأن يا باشا فيه هاكرز وكراكرز متخصصين بقى إنهم يصطادوا الزبائن الحلوين اللي زيك اللي حب الفضول واخدهم. الدارك ويب اشتهرت بالعديد من الأعمال غير الشرعية، زي تبادل العملات الرقمية زي البيتكوين والإيثيريوم وغيرها من العملات الرقمية، الأفلام الإباحية، تجارة المخدرات، الآثار، الأعضاء، الأطفال، تجسس، تأجير قتلة، أعمال إرهابية، ابتزاز، وكل حاجة محرمة حرفيا. كل ده كوم، والريد رومز أو الغرف الحمراء كوم تاني خالص. وببساطة كده كل الناس السادية أو اللي عندهم مرض نفسي بيجروا على الغرف دي، وفيها بيتم تعذيب ضحية، وبتعمل فيها أي حاجة أنت عايزها حرفيا، بشرط للي يدفع أكتر. وممكن ما تدفعش كتير، لكن بس هتتفرج مش هتؤمر. وطبعا التعذيب جوه الغرف دي غاية في البشاعة، غاية في البشاعة، بأكد كمان مرة. يعني ممكن تلاقوا بيعذبوا رضيع بدون شفقة أو رحمة، انت متصور؟ وحاجات تانية بشعة جدا، مجرد بس ما تسمعها نفسيتك هتتأذى حقيقي. المهم بقى الحادثة اللي حصلت مؤخرا دي نفس الفكرة، اعمل فيديو شنيع، ذبح بقى، تعذيب، اي حاجة تشد العين، المهم تكون ضد الفطرة الإنسانية السوية، وهتاخد فلوس كتير جدا. لكن طبعا الموضوع مش بالبساطة ولا السهولة دي، وبأكد تاني
اوعى تفكر تدخل ولو لمرة على الدارك ويب. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة ولايك وشير للفيديو، ونتقابل في حلقة جديدة.